السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. خوتي كاين كباش حاجة شابه الله يبارك، تنيان برك في الخشين، تنيان عمالقة. مرحبا بكم. المفيد رانا في الجزائر العاصمة بالضبط الكاليتوس. هاليك خوتي الله يبارك، لي خصو عراسه وليمة، كاين سلعه الله يبارك، سلعه خشينه ما شاء الله، صلاة النبي. خاوتي نخلو لكم رقم الهاتف وعيطولنا. اللي خصو حاجة خشينه، كبش خشين تاع عروسه، وليمة، عقيقة، ما على باليش، كاين خاوتي. مرحبا بكم ومرحبا بالجميع. هاي سلعه الله يبارك كاع خشينه، عندنا من الخروف حتى التني، خروف حتى التني، هادو ما خرفان خشان وكاين تني. هادي السلعة اللي تكبر تولي VIP. هاي السلعة الله يبارك، ويعني كي تجي تشوف قدامك كبير على واش تشوف في التليفون، كبار كبار وسمان الله يبارك. صلاة النبي، صلاة النبي خاوتي، ومرحبا بالجميع. نخلي لكم رقم الهاتف خاوتي وعيطونا، والسلام عليكم.